السلام عليكم بنات، ان شاء الله كيما راكم بخير. انا في نعمه والحمد لله، ربي يدوم عليا وعليكم ان شاء الله تعالى. عاودت وليتكم البنات، بزاف تعليقات كانوا يجوني: حسنه دخلي الوان في الصالون تاعك، دخلي الوان زاهيه. قلت والله ما نخليها في خاطركم، كيفاش نتوما العزاز الغاليين على قلبي نخليها في خاطركم؟ والله والو ما تصراش. شوفوا البنات، اليوم جيت بسم الله على بركة. الفيديو تاع اليوم رائع، فيه شوف تنظيفات، تحضيرات رمضان، من كل بستان زهره، راح يعجبكم بال 100%. يلا ان شاء الله تخلوا لي برك تعليقات هكذا باش نعرف التفاعل تاعكم مع الفيديو. اول حاجة دنيت les tables تاوعي كامل، عجبوكم وفرحتوا بيهم ورحتوا ضربتوا طله في ال page. وش نقول لكم، شكرا والله شكرا. انا اول حاجة بديت بها l'aspirateur، اسبيريت كامل tapis تاعي très très bien. لازم تاسبيري. شوفوا حنا راني نسرع في الفيديو معاكم، sinon انا نخليها بشوية بال répétition. لازم كل بلاصة تاسبيري très très bien. والله يا البنات راني غادي يرحم هذا l'aspirateur. نتمنى كل اخت تشري واحد تكسبو في دارها، لانه ينحي لك la poussière هذيك الرقيقة. انت تشوفيها نقية، بصح كي تاسبيري تلقاي فيها رافده. واش نقول لكم، اول حاجة هنا نحيت le tapis وعاد خليتها ب côté باش كي يحفر لي. نحينا هذوما، رايحين نبلاصيو هذوما اللي خرجوا tendance، جايين هكا خمسة على طريق. هذوما اللي جبتهم البنات راهم دايرين succès. et ben باش يحفر لي، شوفوا كيف مخدومين، ما شاء الله، la finition تاعهم روعه ومخدومين. ها انا حبيت نوريكم de plus près، حتى الصورة تاعهم جاية بزاف style. ان شاء الله تعجبكم وتلاقي استحسانكم. شوفوا كيفاش عامله la finition ديالهم، الله يبارك. هنا مخدومة باللوح، شوفوا هنايا كيفاش مخدومة هذيك les attaches وين نعلقوا. المهم دوك تشوفوهم للصق يعجبكم خير وخير، الله يبارك. يعني انا عجبني غير شفتو خطف لي عقلي الصفحة، من بعد نبارطاجي معكم. شوفوا هنا اول حاجة بديت نحيت كامل les fauteuils، parce que عندي يقولوا واحد 10 jours ملي درت له هذاك الفيديو اللي صورته معكم، عنده 10 ايام ملي صورنا. et ben ارتأيت الى نعاود له تنظيف مول في النص. صباح ما نقولكمش كل يوم ندير ب l'aspirateur، ما نكذبش عليها نزيد على روحي. الصباح نوض خطرات ننفض فقط هذوما المخايد ننفضهم c'est tout، يعني ماشي حاجة كبيره. mais من ذا كل 10 ايام، كل 15 يوم، كل نهار وكيفاه تكون قوسطوك، تنوضي en forme تنوضي لا لا. المهم واكيد كي تشوفوا فيديوهات هكا تحفيزيه الا وما تنوضي تشطاري وتخفافي، تولي خفيفة ريشه طيري كنا حنا منا ومنا. شوفوا هنا اسبيريت كامل الدنيا، بحكم دوك الله يبارك السميشه عاودت خرجت، ولينا نخلو دائما les portes-fenêtres مفتوحين، توايق مفتوحين، تسمى الا ما يدخل لنا شوية poussière منا ولا منا. المهم قولوا لي في التعليقات الا بديتو كاش تنظيفات، بديتو تنقصوا على روحكم. رانا في ايام مباركة، يعني ما يقعدوش غير تنظيفات، surtout من بعد او جاي شعبان ان شاء الله نختموه في الصيام. هاوليك هنا كيفاش درت له، وشوفوا الكادر كيفاش جا، والله غير جا ما شاء الله، الله يبارك. surtout هذيك الورده العزيزة جات ولا اروع. الصفحة اللي جيت منها ولا اللي توصلت به هذا الكادغ تاعي وصلوه لي الله يبارك في ظرف يومين، غير درت la commande tout de suite هاي لحقتني. mais انا باش نبارطاجيت معكم غير حتى كملت الفيديو. شوفوا هنايا عاودت جبت نحيت، puisque شفتوني المرة اللي فاتت نحيت هذيك porte-plante اللي نحيتها منا، اني جبت في بلاصتها هذه المراية اللي جاية في الاسود وجاية طويلة هكا باش توسع المكان. على بالكم كان مرايات ملاح، ما نحبش نديرهم في البيت، نحب من المستحسن نقول لك ما ديرش في بيت تاع الرقاد كيما على بالكم. جبت المخدات تاعي هذوك في الاحمر، حطيتهم بهذه الطريقة باش يعطوا اللمسة اللي قلت لكم عليها ويعطوا الالوان اللي طلبتوني فيهم في التعليقات كامل، قلت لي دخلي الالوان. وهذا ال fauteuil قلبته درت له في الابيض، عبالكم الابيض ما شاء الله يعطي راحة للعين النظر ويعطي لوسع في الدار. سقمتهم très très bien، والله ماذا بيا تعطوني، ان شاء الله يعجبكم هذا الخطرة. انا للامانة عجبني. انا مسحت كامل بعد ما رجعت tapis، مسحت كامل هذاك ال balai magique اللي سقسيتوني كامل عليه، ما شاء الله بزاف سقسيتوني عليه. هنا رجعت ال tapis تاعي، هاي ليك même les tables تاعي رجعتهم، ولازم ضروري اني نعاود نمسحهم. وليت نستعمل هذه البنات، شوفوا ما يكذب عليك، جيبوا ارخص lingettes تلقاوها، كاين يبيعوا 3 ب10,000، 3 ب15,000، جيبوهم للتنظيف ينظفوا علامة روعه، ينظفوا top. نقول لكم علاش، au lieu تمسحي بهذاك ال chiffon microfibre la poussière ما تلصقش فيه، راهي تطيح فوق ال tapis ولا وين تطيح انت. لا لا، je préfère هذه باش la poussière تلصق كامل في هذيك lingette بحكم راهي منديه. شوفوا الله يبارك ينظف très très bien. انا شوفوا استعملت les produits تاع plutôt، استعملت النشاشف طراشن spécial باش نمسح هكا la poussière، mais ما لقيت احسن من lingette. والله نعمه، تنقص عليك وتزيد la poussière ما تقعدش لثما. شوفوا هنايا عاود جبت هذه وجبت حتى un petit vase فيه هذا les trois fleurs. كون نقول لكم هذوما souvenirs من وقتها ما تامنوش. هنايا دوك نرجع ليهم. جبت هذا ال balai magique اللي سقسيتوني عليه، انا للامانة فادني بزاف، رائع. الناس الاخوات اللي عندهم problème تاع tendinite، عندهم problème تاع يديهم، حكم روعه، يعني حكم عليا وليت نخدم به وما يخليكش تعجزي، تنوضي tout de suite تمسحي، يعني تجيك شغل تلعب لعبه ذراري، تنوضي تمسحي في رمشة عين، تنوضي تعولي تمسحي، ماشي كيما بال balai وما تزيدي بال frottoir وتزيدي ديك النشافه، عصري بيدك وديري. والله surtout في هذاك ايام البرد كان روعه، تمسحي فيه كل دقيقة وما تقوليش البرد، يعني كاع ما تقيسيش النشاف بيديداتك. هذا هو l'essentiel البنات. شوفوا الطريقة كيفاش، ماهوش غالي دوكا، باثمنه مناسبه، وقيلا راهو ب 300 mille، ملي كان 450، كي خرج كان 420، 420 ما خفتش نكذب. donc الاثمنه دايما تصيبهم طلعوا ويهبطوا. تشمخي très très bien وتعاودي تنشفي deux fois، trois fois. شوفوا كيفاش تتحرك، يعني تروح منا ومنا تساعد. نتوما لا لقيتوهم برك شوفوا حاجة qualité ولا شوفوا كيما ديالي صوروه. انا وعندي من ذا قولوا عام jamais قال اي راسي، الله يبارك. نشوفوا النظرة النهائية اللي في جالكم، درتوا لي القلب من تعليقاتكم ونصت بدلت هذه التغييرات. شفتوا كيفاش تخلقوا الواحد ديروا فيه القلب، كيما حنا نديروا لكم القلب نتوما مثلا كنتوا ديروا لنا القلب. هاي لك هنا النظرة بعد ما يا والله غير شحال حاله راحة نفسية النظافة والله، والريحه هكا الصانيبو، ريحه الدنيا مفحفحه وتحسي بلي نقيقيه، والركن الركاني كامل راهم ممسوحين ما فيهمش la poussière. احساس ما شاء الله، ربي يبقى لنا الصحة والستر، قولوا امين. هاي لك الصفحة اللي جبت من عندها سكاي ديكو، هاي لك سكاي ديكو، نخليها لكم في اول تعليق. تخدم كل انواع les cadres، تخدم كامل الانواع، كامل الاحجام، كاين ايات قرانيه، كاين ما شاء الله تبارك الرحمن. انا حبيت ندير هذه الورده باللون الاحمر باش تعطي لمسه مغايرة اللي طلبتوها. هذه الصفحة نخليها لكم في فيسبوك. خدمت même هذوما les cadres البارح كي شفتوهم، هام ليك اللي شفتوهم هنا في ال salle à manger ديالي، نقولها salle à manger بحكم صغيره. Les cadres هذوما تخدم كيما هما واحسن منهم، الله يبارك. يعني راهي صفحة معروفه، نخلي لكم الفيسبوك تاعها في اول تعليق. دير توصيل لكل الولايات، اكيد اللي مهتمين او جاي العيد كيحبوا يوجدوا ينقصوا على روحهم كاش كادغ. شوفوا كيف زاد بهات لي الصالون، يعني كل وحده حبت تعطي touche في البيت تاعها ولا في الغرفة ديالها، غرفة الجلوس ولا غرفة الضياف. نخليكم الصفحة باش تروحوا تشوفوا الانواع وتخيروا على ذوقكم زي ما بيقولوا المصريين. قولوا لي برك نتوما واش رايكم في هذاك ال fauteuil ديالي كيفاش جا؟ ما شاء الله انا عجبني ما شاء الله. مازال غير نبدل هذا ال rideau اللي كتب الله، نجيب في الابيض parce que قلتوا لي بدليه وما خرجتش، للامانة ما خرجتش. ان شاء الله نروح نشري واحد في الابيض، وان شاء الله قبل العيد بحول الله نكتب الله راني نبدلو. نستنى في ارائكم في التعليقات، خلوا لي j'aime اكيد. هنا كثر خيرهم جابوا لي، بحثوا لي واحد الناس ربي يجازيهم من هذا المنبر، راهم يشوفوا فيا، واحد 3 كيلو ولا 4 كيلو هذوك تاع القارص. فرحت بيهم tout de suite، نوضت وانا عيانه والله غير ما خليتهاش، parce que على بالكم القارص تكون تخلوه او من التحتاني كامل هذاك يخسر. ايبا واش حبيت، قلت والله غير tout de suite رحت غسلته ما شاء الله بهذاك ال produit تاعي، الله يبارك، astuce نقي très très bien. رحت حكمته واستغليت الفرصة ورحت نقيته. ودوكا واش ندير؟ نحيت له كامل. انا هذو باش نفتح قوس الفيديو البارح البنات، انا هذا التحضيرات اللي عطيتهم للاخوات العاملات انا نديروهم من دوكا. على بالكم هذه الايام ولا هذا الشهور المبارك اللي رانا فيهم رانا نصوموا، يعني اكيد رايحين يخلصوا، مش حيقعدوا من رمضان كيما هذا التشينه اللي كنت تشوفوا، plutôt القارص اللي كنت تشوفوا فيه، نكون نصوموا دائما كل ما نصوم. انا باش نفتح قوس البنات، انا jamais نشري les jus concentrés ولا les jus مركزين ولا les jus فيهم les produits chimiques والالوان، ما نشريهمش ابدا، surtout في رمضان نخدم كل شيء في الدار، التشينه، les fraises، البنان، القارص، شربت، surtout beaucoup باش تمشي بزاف، surtout لا درتوها كحاجة مقلية ولا. jamais نشري الغازوز. يعني كل ما تصومي هذو الايام قادر يخلص لك، قادر يقعد. انا عطيتكم فكرة القزبر المعدنوس تستعملوا في الايام العادية دائما، كي تكوني دوزني فطورك شوية قزبر ديريه يزيد بنا. الفيديو السابق المعدنوس كيف كيف. انا فقط من خلال القناة تاعي نحب ن partager معكم افكار نتوما تستفادوا بهم الوقت المناسب. نهار اللي تتعولي غدوه رمضان، باقي سمانه رمضان، تبدي ديري التحضيرات. ماشي قلت لك دوكا من دوكا يقعد لك م congelé، ابدا. لا لا اختيتو، واحد يكون منطقي. كيف كيف هنايا القارص كيف راكم تشوفوا الطريقة راهي واضحة قدام عينيكم. حكمتها عطيتكم الطريقة الاولى هذيك باش ندير الشربات، الطريقة الثانية للشريبه. البنات انا ما نقدرش نشرب شرباتي تاع رمضان ولا كي يكون صايمه بلا ما نعصر لها عصره قارص، ضروري. كيفاش ندير الطريقة؟ اعطيتكم الاعوام الماضية طريقه، هذه المرة الطريقة اللي وليت نعتمدها وتقعد فريشكه. اول حاجة باش نستغل ال zeste تاعها، هذوك les agrumes ما كاش كيما هما، c'est pour ça شتوني خليت باش ندير في الشربات قطعتهم des rondelles بيهم بقشورهم، لانه الفايدة كاملة راهي في القشور. ديروا كي انا واش ندير، اخواتي يسقسوني بزاف، انا كي تصيبوني نخليهم هكاك بقشورهم، من بعد نجبدهم نحطهم في ال blender directement، ما ندير قيس ليترا ونحط واحد 6 tranches 7 tranches تاع القارص، وزيدي السكر على حسب واش تحبي، وميكسيهم بيهم بالقشور، ومن بعد تصفيهم وشربيهم قنبلة، عصير شربات قنبلة. تحبي تزيدي لها شوية نعناع زيدي لها، ثاني كيولي موخيطو ولا اروع. الطريقة الثانية نسكرفج هذوما نخليهم للشربات، ولا نخليهم للمسكوتشو، ولا نخليهم لحلوه الطابع، ولا نخليهم للبسبوسه كي ديري شربات رائعة. شوفوا الله يبارك، صفر وي ما تخليش يروح هكاك وخلاص. والجهة اللي من هي رحت عصرتها، شوفوا كيفاش نستحفظ بالقارص يقعد على حاله. دوك في الاخير في la fin de journée نعاود نصور لكم كي يتكونجلاو كيفاش يولوا. هاي لك ال zeste، تحبي ديري في علبة ديري. انا نستعمل هذو الساشيات ما شاء الله تاع البيض، وقيله فيهم 500 100 5000، يعني تستغليهم احسن استغلال وما شاء الله. اما العصير شوفوا كيفاه نديرو فيه هذوما تاع la glace، ومن بعد كي يتكونجلاو نعاود نديموليهم من ال moule ونحطهم في ساشيات محكمة الغلق كيما كو شايفين. كي الحق par exemple كي يدوز انت سربيتي الطابله تاعك، جبدي morceau حطيه في فنجان، راهو يذوب يرجع فريشك ما شاء الله. sinon الاخوات اللي ما عندهمش الوقت الله غالب dépassé خدامه، جابوا لها القارص تغسليه برك très très bien اختيتو، وحطيها الحبة هكا في sachet 3 ولا 4، حطيهم في sachet محكمة الغلق. ومن بعد الحق رمضان ولا كنتي صايمه ولا حبيتي حبيبه قارص، تجبدي هذيك الحبة حطيها فوق plan travail، نص ساعة ساعة غير ربع راهي تديكونجلا. حليها بالموس comme si فريشكا، عصريها وتخرج لك الماء خير وخير من اللي فريشكا. علاش؟ parce que شغل تكونجلات وعاد ديكونجلات، الماء اللي يكون فيها بزاف. يعني واش نقول لكم، كامل هذوما les astuces جربتهم فادوني، نحب نبارطاجي معكم للامانة. هاوليك انا بعد ما يتكونجلا نحطو نحيه، parce que ريحه القارص انا نحبها تقعد فريشكا، نحيها من ال congélateur. هنا راهم تكونجلاو خلاص، نحطها في علبة. انا هذه العلبة هكذاك وك شايفين تلقاو frigidaire congélateur تاعي. شوفوا هذاك ال zeste كيفاش يولي ما شاء الله. عاودوا غلقوا très très bien. قلت لكم تلقاو ال congélateur تاعو كامل العلب هكا جايين نستعملهم، اكو جايين بالطول هكا باش شوفوا كيفاش جايين، باش نحطهم ستف وحده فوق اختها وحده فوق اختها، يجوني التنظيف ولا التنظيم يجيني منظم. ودائما نستعمل هذوما les boîtes les transparentes باش نضرب طلع عليهم واش كاين لداخل واش ما كاش، بحكم الله غالب واحد ينسى الله غالب. هنايا هذوما بعد ما تكونجلاو ذانيك نحيهم ما نخليهمش في ال moule تاعهم، ونغلقهم جيدا ونحطهم في علبة وحدهم. تسمى ندير كامل ال zeste وحده، وندير ال jus هذاك القارص اللي مقطع des rondelles وحده. هذه كيف كيف نديموليها نخبطهم très très bien في الساشيات، ومن بعد نغلق عليهم يقعد ما شاء الله. نتمنى تجربوا هذه الافكار وتبارطاجيونا افكار حصرية، بالك انت تفيديني اختي وانا ما نعرفهاش، تي جربتيها بحكم الخدمة تاعك بحكم الوقت كي dépassé، فيدينا في التعليقات. ولكن الاجر كل وحده دات الفكرة من عندك، علاش نتقاسموا الافكار؟ باش نستفادوا من بعضنا ولنا الاجر ان شاء الله. هذا هما التحضيرات اللي درتهم البسيطة تاع اليوم، يعني جاو à la va-vite، c'était pas prévu. كتن بعثوا لي كثر خيرهم وربي يجعل دارهم دائما عامرة وال jardin تاعهم دائما عامر، قولوا امين. رحت درت هذه التحضيرات ونلقاهم على طول الاسبوع. نقول لكم تهلاو في روحكم في صحتكم في الناس اللي عزاز عليكم، وما ننساش قبل ما نروح ندعيكم الانستغرام تشوفوا les reels و les stories اللي راهم يطلعوا، الله يبارك نسبه كبيرة من المشاهدات، فرحت بيهم ما شاء الله. نتوما واش راكم تستناو على مازال ما لحقتوش؟ مقارنة مع اليوتيوب راهو المشتركين قلال، ارواحوا راح تستمتعوا معنا وتشوفوا ستوريات و les reels. سلام.